المداخيل ديال الجمهور، ولكن الجمهور ينادي ويطالب بعدم قبوله للمرشحين. كانت بلاغات ديال الجمهور اللي كنعتبروه ممثل الجمهور، ولو انها ما كتمثلش بواحد الشكل كبير، ولكن تطالب يعني بعدم قبول ترشيح المرشحين اللي كاينين الان. كيفاش غتقابلوا انتم هذه المسالة؟ وكاين الحاح من الشارع الرجوي على انه ما قابلش المرشحين بجوج. انا السي طلال مع هذا البلاغ مستعد نتسنتلو نعرفو، لانه الى مشينا في هذا التوجه هي فاش نقولوا تضارب الاختصاصات. هاد الناس ما كاينينش، ياك؟ الرئيس غادي بحالاته، ياك؟ هذا الرئيس ملي غنجيبوه؟ منظومة المخالف ما خرجت حتى شي واحد، نخليو فراغ نعطيهم هما يسيروها. انا ما عنديش مشكل، نلقاو حل باش نحلوا هذا المشكل. الى هذا السيد ولا هذا العضو المرشح الاخر ما تقبلش، عطيونا البديل، عطينا ملي غنجيبوا هذا الشخص اللي غيسير الفريق. لان هذاك الضغط راه الناس باش نهضر معاك تنقول لك انا في اللوائح الناس كتقول تقول انا معاك، ولكن تدير اللائحة ديالك عاد ندخل معاك انا تكوبتيني من بعد. tellement ذاك الضغط ديال الامور اللي خلى هاد الامور. راه كيما قلت لك بان الجمهور مهم جدا في المنظومة، وحنا عندنا في البرنامج ديالنا الان فيما يخص هذا واحد الشق، لان الاخوان ملي غنعلنوا على اللائحة مع المخالفين غيكون واحد الشخص في المكتب اللي عنده هذا le volet ديال un mode de gestion جديد اللي غندخلوا فيها حتى الجمهور يسير معنا، ولكن في اطار واحد المنظومة، واحد ال mode de gestion اللي معقلا وقانوني. اما دابا باش تقول لي لا والاخر لا، عطيني البديل شكون اللي غيكون. عندنا le 26 رئيس غادي بحالاته، عندنا demi-finale ديال la coupe du trône، غنرجعوا للجان اللجنة ما بقاش هذا الشيء، اصبحت un mode caduc، فهمتيني ولا لا؟ لان اللجنة المؤقتة غتجي وتقول لك انا غير مسؤول، انا جيت غندر واحد الظرف الامور، وكاينه في هذه الدول. تنقول لكم لان هذه المسالة وهاد الناس اللي جاو جوج راه زعما على ما اظن راه كاين عندنا واحد الجرأة كبيرة باش تجي تعاود تاخذ هذا الفريق في هذه الظروف. انا اتفهم هاد الناس، ولكن اعطيني البديل اشنو بغيتي، البديل شكون هاد الناس؟ حنا مستعدين الا كان شي واحد un trompe جايب مالو كلشي راه نهزو فوق راسي وندخلو انا ولا ماشي ضروري نجي ناخذ، ولكن باش تخلي فرق قانوني من اجل هذه الامور راه اسمح لي راه كاين جماهير عريضة اخرى اللي ما دخلتش في هذه المنظومة، فهمتيني ولا لا؟ اللي باغا، وكاين الناس اللي تيحبوا الفريق، وكاين في اغلبية صامته. شكرا. هذا الجمهور يعني كيفاش غتعاملوا نتوما مع البلاغات، وبالتالي السيناريو المتوقع من خلال التجربة اللي عارفينها، السيناريو المرتقب هو انه المنخرطين ما باغيين لا لا بودريقه. المنخرطين كيقولوا، انا كنقول لك انا كنقول الخط والشارع الرياضي نفس العملية. كنتمنى ان يكونوا خاطئين هاد الناس، لان الرجاء ليست بحاجة الى فراغ ثاني، فراغ تسييري. فكنتمنى انكم تواجهوا الامر برباطه. هناك رفض من طرف الجماهير، لان انا نقول لك كمسؤول وكما كان طموح ديال الجمهور كبير ومن حقه ونحترموه ونحترموا كثير، ولكن الاكراهات ديال رجل التسيير صعيبة. انت جبتيها في خلال المداخلة ديالك بانه كاين واحد الفراغ مالي كبير اللي خصنا نلقاو ليه الظروف ديالو. الى الان تنقول لك انا، وقلتي انت من طرف المنخرطين برنامج الفريق ما قابلتش، علاش هذا برنامج الفريق ما خرجش مرشح؟ علاش برنامج الفريق الان عندنا يكون عندنا نقاشات الى غير ذلك؟ هذه امور جانبيه على لا اظن لان شي رجاوي في هذه الظروف غيخلي واحد الفراغ من اجل الفرقة. تنقول لك راه المسالة طموح كبير، لان الجمهور هو حاميها، هو المسؤول عليها، هو كل شيء، ولكن راه الطموح كتواجهها الاكراهات التسييريه اليومية. انا نمشي معاك بعيد، لان واحد الامور نذكرك بها، كنت اللعاب كتتوافق مع اللعابه بانها تعطيهم les primes signature، كيدخلوا الفلوس، كتسيني l'ordre du jour، كيطيح لك حجز، يحبس لك les comptes، يحبس لك كلشي، ويحبس لك العجلة ما تدورش، تتولي عندك اولوية في الظرف، واش تتولي خايف لان اللعابه كاينين، obligé تخطي هذاك القصاص ديال ذاك الحكم ولا الحجز اللي غيجي، au même temps كيولي un retard عند اللعابه. هذه امور c'est une gymnastique اللي صعيبة وصعيبه جدا، فهمتي ولا لا؟ صعيبة وصعيبه جدا. وهاد التراكمات ديال الفلوس راه الان كما كان نوع، كما قلت لكم قبيلة، ملي كتقول لي جيب لي لعابه، متفق نجيب لعابه ب 4 5 مليون ديال الدرهم، 3 مليون ديال الدرهم، وهاد اللعاب كنوصلوا يمكن النتائج ما تسعفوش، يمكن المنظومة ما كتسعفوش، وكيمكن لك ما نديروا والو، ما ندخلوش حتى في le tableau ديال ال qualification الواحد جوج ثلاثة ما نكونوش، ياك؟ وهذاك اللاعب غدا اللي سير 4 5 مليون ما تعطاكش النتيجة وغيدخل litige وغيولي تيتقل لك الكاهل ديال الميزانيه، وكتبقى تدور في واحد الدوامة اللي كاين. انا تنقول اذا كانوا هاد الناس عندهم رئيس وعندهم حل وعندهم سيناريو جديد، انا راه الاشارة راه ماشي جاي باش نتخبى في الرجاء، عندي مشاكل بغيت نتخبى فيها، او لا عندي امور اخرى باش نجي نستافد منها ولا ندير منها امور اخرى. انا بعيد كل البعد على هذه الامور. وانا الان نقدر نقول لك انا من غدا نعيط للاخوان ونقول لهم هاد السويتات ما كاين حتى مشكل، لان ملي كنجي ملي كنحس وقتاش كنجي، ملي كانوا ثلاث مرشحين ما رشحش نفسي حيت ما كاينش فراغ، كنجي في وقت الفراغ على اساس ما نخليش تغييره. يمكن انايا غنكون رجاوي كثير، ولكن كاين رجل اكثر مني ترجاوي، ياك؟ لانني انا ولد الفرقة، لعبت فيها وعندي une licence فيها وكبرت وسط منها، ما جيتش انا داخل عليها، وسيرت في عده مكاتب ديالها.